السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب تلتاس. راهب العصر واقف بالمحطة مال البنزين وانتبهت للسيارة بصفي شفتها لابة قاعدة بالسدب. نزل رجال كبير من السيارة حتى يفول البنزين. عرفت هذا جلالة شلب نفس بالصورة، بس شكله هسه كبران كلش، عمره 63 سنة تقريبا. أحس عيوني صارت براسي دمي فار. تمنيت أسحله وأدير على راسه البنزين وحبقه. شايل عليه حقد بس الله يعلم بيه. أتمنى أشوفه وأطبق عليه كل أنواع التعذيب، بس لا، أول ما أطبقهن على بنته حتى أحرق قلبه بيها أريده يموت 1000 موتة باليوم، ومن أشوفها متعذبة يمي وبعدين يلا أفكر آخذ ثاري منه شخصيا. رجعت بوجهي على بيت سعدية، لقتني هي وغزل. أخذت غزل ودخلت للغرفة كالعادة. بعد ما أتغرب منها أكره نفسي والجاي أسوي، بس اتعودت على الغلط وما أعرف شلون أخلص نفسي منه. طلعت وبديت أشرب، وهي يمي حاضنة إيدي وساعدية تشرب نارجيلة. بقيت أشرب لحد ما ثقلت كلش. وقعدت الساعة حيل أنا من العصر يمهن، وراسي انتفخ من المشروب. ردت أطلع، أخذت النطاق ولبسته، بس اتفاجأت مسدسي ماكو بالقرار. صحت بصوت خلاهن يطافن اثنينهن. سعدية خبيه خير أبو غضب شبيك تصيح؟ راهب المسدس وين؟ غزل يمي. راهب وليش أخذتيه؟ غزل ما إيدك تروح، أريد تبات هنا. راهب تقربت منها، لويت إيدها ورا ظهرها. غزل آخ ما انطيني. راهب ويه أبوي إذا ما جيتي أهد البيت على راسك، فاهمة؟ شفت سعدية راحت تركض الغرفة. غزل شوية وجابته، تركيها بقوة، تركتها بقوة ودفعتها، أخذتها خليتها بالقراب وطلعت وأسمع بس صوت يبكيها. غزل من قربت منها أول مرة تفاجأت بيها بعدها بنية، وباللحظة انصدمت بيومها. قاسم قال سعدية جابت لك بنية بزونة مغمضة، بس عبالك يقصد حلوة مو بعدها عذرا. كل ظني هالشي عادي، وراح تتفقد عذرتها وياي. لويت لوية غيري لين هاي شغلتهم ببيوت اللي طلعت جوا أشوف المسطول. ما أدري شلون وصلت للشقة. دخلت بوجهي الحمام سباحة حتى صحصح. طلعت بس بعدني ثانية تلقين ما لقيت روحي غير اتصلت بيها، والقهرني هواي اتصلت وما جاوبتني، وأنا أريدها تكون من أول مرة أول دقة تفتح خط. شوية بالله يلا جاوبت. لا بعد دلي قعدتي، بس كلش ضجت لأن غلط على بابا. ما أحب هذا الشي بالرجال إنه يغلط. جاوبته بحدة وعصبية. ممكن أعرف ليش تغلط على بابا؟ راهب لين قهرتيني؟ لا لا، ومن أقهرك تغلط؟ راهب ومن الضوج بعد أشوف ما أشوفن بعيوني. لا، وعلي من الضوج ممنوع تتجاوز على أبوي لو مهما يكون. مرة ثانية أطلعك من كل حياتي لأن والدي خط أحمر. راهب وأنا أنا خط مولده. لا بس سكتت ما حكيت. راهب الخنوسية من ما أسمع صوتك أتخبل. لا ما أصدق إيش وقت أجيك يمي. صدق تحب تحجين انتي وانا اليوم بدونك قوة يمر بالتعلل. لا ما نسيت الغلط وابتسمت وافتخر قلبي على سوالفه. قلت له منو معك؟ راها احترق جدك ولك لا تموعين ترى هسه تلقيني يمك وساعة أصخم ايش رايع كلها وياك. لا عزا راهب بسرعة سديته بوجهه، ايدي جسمي كله يختض. شنو من بشر ما عنده ريموت يحكم على لسانه؟ سمعت صوت رسالة اجتني، فتحتها قال كاتب هاي ثالث نقطة على اليج. عرف الضاج لأن سديته بوجهه. بغيت بفراشي بس أفكر بكلامه، ما أعرف شنو مشاعري. يمكن أحبه؟ لا مو ممكن أكيد. من أشوف روح تطير للسما أبقى مبتسمة أفرح. من أشوف ابتسامته أتمنى أقابله وأقعد. صرت من أروح الكلية أحس ماكو طلاب بيها لأن عيني ما تشوف غير راهب رجال وبس. أتعجب على حالي شو وقت لحقت أحب أتعلق بهاي اللحظة بهاي الدرجة، وإحنا صار لنا 4 أشهر سوا وبس. ما أدري شو وقت رفيت. قعدت الصبح وقت سبحت وطلعت جففت شعري وبدلت لبست فستان رصاصي وحذاء فلات لون أبيض. لفيت الحجاب بعد ما خليت مكياج، بس اليوم طوخت شوية. اجى الخط ونزلت. أول ما صعدت لقيتني ساندرا، ومن شافتني أطلقت صفارة متفاجئة. ساندرا اليوم مش طالعة خفي بيوم عودة. ترى الشباب قلوبهم رهيفة ما يتحملون هاي الجمال. لا أضحك ما يهمني غير راهب يشوفني حلوة. ساندرا اليوم أستاذ راهب يقابلك ويقعد وأضحك. لا أضحك فديت عيونه وبنبض قلبه. ساندرا أقلش صدق
بس شو راح تسوين ويا أستاذ عمار إذا خطبك راهب وأنتي ما رجعتي له الخبر قلتي له ما فكر بالزواج حاليا؟ لا بس أنا ترى كلش قسمة ونصيب، ويمكن الله مسجل بقصتي اسم راهب مو عمار. صدقيني ما راح يصير غير الكاتب الله. وبعدين أستاذ عمار بنات الجامعة كلهن يتمنن حاكيهن منه. أي أنا متأكدة راح يقله يلقى شريكة حياته تسعده. ساندرا ما أدري، بس بعد أحس إن أنتي ظلمتي واستعجلتي بعلاقتك ويا النغيب، خاف تندمين بعدين. لا أنتي بس طلعي بطلي تفاولك بالشر، وأنا كل شي ما علي. ساندرا عابت مو صوتك. لا وصلنا للجامعة، دخلنا أول محاضرة كانت من نصيب دكتورة غيداء. بعدها طلعنا النادي نتريق ميتة جوع. عصام وأنا أقول منو هاي الحاتة الصاكة من بعيد. بويا ترى قلبي الصغير لا يتحمل. لا أضحك ترى خجلت. عصام فديت الخجلان. أقلك انتي وساندرا ما الله يهديشن وتحجن ويا صديقتشن ضبطنها إلي. سارة ما تروح تضبط نفسك، احنا شكو. عصام وجه الطاوة نصي انه بسطي من يمك غير خواتي انتن. ساندرا شنو بسطي؟ عصام هاي المفردات عندنا مو عندكم معليش بيها. لا غير انتي تنطق حتى البنية توصل لمشاعرك. بس انت ابو الهول نفس النسخة، اثنينكم صنم. عصام ده الحب وبهدله. ساندرا تقوم عيني رشدي أباظة لحق البنية قبل لا يجي تيم حسن ياخذها. لا بقينا نصنف على عصام بقي خطية متردد وخايف. بس ما ترفضه. آخر شي جاني اتصال بوابة المتصل راهب عصام ترخص، وأنا ما صدقت أجاوبه. ألو راهب توني بدت روحي شلونك بنتي؟ لا بسرعة الضحكة شقة الحلق قلت له مو زينة. راهب أن أخوك أنا أخوك. ليش يا بعد قلبي شبيك؟ لا لأن ما شفتك اليوم حكيتها بدلع. لا راهب اشتعل عمي بنار ونفط، وليش لا تموعين ترى هسه اجي. لا ضحكت وش تسوي جاي؟ راهب حتى اشوف القمر مالتي. لا ليش ما جيت اليوم؟ راهب عمي يطلب السموحة منك اليوم لأن ما اليوم طالع واجب، ابغى محافظة يومين وارجع. لا ضجت من قال يومين ما اجي، احس من هسه اشتاقيت له. راهب يلا ولك ام خشم خلي اروح تأخرت. لا هاي انا ام خشم. راهب احلى خشم كنا فاستقر بس ارجع الا عضه. لا اضحك يا الله روح وخلي بالك عليه من نفسك. راهب نفسي وروحي بقني امك انتي ديري بالك عليهن. لا انا هالاتصال وانا مبتسمة يا رب ايش قد احبه، ويوم ما اشوفه احس قضية شي مضيعة شي غالي. راها صار وقت نزولي للبيت ما ردت أقلها تحسبا للمستقبل ما أريد تعرف بيت أبوي بالنجف لأن أكو خطة براسم الهائل هم. كنت مشتاق لأمي وخواتي، صار أسبوعين ما نازل مجاز. قبل يوم اتصلت بأخواتي أحلام وزهرة طلبت منهن يجن حتى أشوف لأن مشتاق لهن، وفعلا أول ما وصلت تلقاني ضرغام ابن أحلام يمه فديته بعد خالص صاير زلمة مشواره بعمره 18 سنة. كل جاي يجي بيها أشوفه كبران أكثر من الجاي قبلها لين أخواته يتأخرون يلا يجن كل كم شهر يجون رجولته. نظام هلا خال شلونك؟ راهب حضنته هلا بيك بعد خالك بويا صاير بطولي ما تلقيلي شو أكلوك. نظام أضحك أصلا ما بعين من أوقف يمك وين الجبل من التلة. راهب أضحك خوش مثل بس أنت جبل. دخل البيت لقات لي أحلام هلا بالبذات ما يقول عندي أخوات أخابر أسأل عليهن. راهب والله يا أخوي اللي يسمعك ما يقول قبل يومين اتصلت بيش وبتدمين واجب وأسبوعين صار ما نازل. زهرة هلا بالحزام الظهر تو نور الحوش. راهب جبيتها بست راسها عمي احنا الحكي الذهب. أم أحلام هلا بيك يما تلقينك وانت تعبان. راهب شوفتكم راحة يا الغالية دنقت بست ايدها وراس أمي. كبرت كلش والقهر أخذ من عمرها وشبابها عمرها 60 بس اللي يشوفها يقول 90. الكبر بين عليها من وقت ذرقام يا الخير بالخير خالي إن شاء الله يوم يشوفك اللي يشدوا لك تاج. راهب الله يسمع منك بعد عيون خالك وندر علي مصاريف زواجك كلها يمي. أحلام أريدك طيب وتفرح بي. راهب أقلش صديق ليش ما أنقل دوامه
هنا لو انتظر بس يكمل سادس بالبصرة، لأن تدرين أمي وفاطمة وحدهن وأنتي الله يسلم أبو وأخواته أخوته موجودين، عاد يفيد بيتنا وخالته هنا، وثانية من أروح وأمن أكو زلمة بالبيت بمكاني. أحلام والله يا أخوي، لا أنا ولا أبو نمنعه، وأصلا من زمان أبو الرجال اقترح علي هالشي، وهذا هو قدامك وسأله. ذقام ها هو خالي، بس أكمل امتحانات انتقل نهاية السنة، اعتبرني لميت جوالاتي وإجيت. راهب أضحك هلا بيك. قمت بدلت السباحة شوية وارتاحت لأن الطريق طويل ومزعج. رحت اشتريت سمك، خليتهم ينظفوه، يلا جبته. سويت كانوا مال نام بالحديقة، وعندنا تنور مال غاز قديم مشموع ما تريده أمي. رادت الذبة، قلت لها جيبيه ماكو شغلة ما تفيد، حتى لو كان استكراف. حفظت له بالقاع وللشوي مال السمك. قعدن أمي والبنات لما ما يشبع منها. تمنيت أبوي عايش وقاعد بنصه، تمنيت أشوفه مرة بحياتي. أكثر شي يعذبني ما شفته ولا شميت ريحته ولا قلت كلمة بويه. كملنا شوية وقعدنا نتعشى، وفاطمة بس توزع ابتسامات، صافنا كلامها قليل، انعزالية كلش. انتهى العشاء و... وقمت دخلت بغرفتي، لقيت رسالة منها. فتحتها، شفتها ماخذة صورة إلها، بنت الذين شفة بارزة، وين ويا الحمى والعيون. كذلك ما أعرف لي ضجت لو يمي إلا آكلها. ما لقيت روحي اتصلت بيه. لا أخذت صوتي بالكلية، كنت مرتبة روحي كلش. ردت أخلي يشوفني، أعرف أحب نظراته وأحب أصير حلوة بعينه. ورا العشاء دزيت له صورة منهن شوية، وإجاني صوته يرعب. راهب بل والله بلوة الله، هاي اليوم هيبة رايحة الدوام. هاي اليوم هيج رايحة للدوام. لا بغيت أمدمد، قلت له بصوت واضح على الخوف. إي أصلا ما عادي البنات كلهن يسوون هيج. راهب لا، فتحت عيوني على وسحن مو مصدقة اسمعه، أحس راسي دخن من الفشلة والعصبية. قلت له بحده منو سمح لك تحكي هيج وياي؟ انت واحد ما تستحي. راهب أنا هاي أنا ما استحي. لا بس سكتت، بس روحي شايطة لأن حكى بهالطريقة. راها بصفحتك انملت أغلاط، وصدقيني راح أطلعهن وياك وحدة وحدة. لا بس سد الموبايل بوجهي، بس جسمي كله يرجف. إنسان مستفز فوق شينه قواه عينه، فوق ما يعدل لسانه وأسلوبه، جاي يحسب علي أغلاط. نمت بفراشي وأنا أدبدب، ليش ما أقدر أكرهه؟ ليش أحس بروحي حفرت حبة بقلبي وحفر نقشة مثل النقش على الحجر؟ ما قدرت أنام لأن أول مرة أنام زعلانين. راهب مثل الكلب، والله بس أجيبك يمي لا طلع كل كلمة من خشمك. بقيت أحش بالجقاير من تغلط وياي، أتمناها يمكن أذبحها وأشرب من دمها. مرت 3 أيام وأنا من يوم تجاوزت حضرتها من كل مواقع حضرتها من كل مواقع الاتصال. ما أريد أحكي وياها لأن خايف تلف أعصابي أكثر، وبعد أضيع الأول والتالي. انتهى الأسبوع مال إجازتي ورجعت للدوام. بهالاثناء دخل قاسم يا هلا بسيادة النقيب، وأخيرا شرفت. راهب هلا بيك قاسم، ليش أكو شي بوجهك مبين وراه مصيبة؟ قاسم الولد اليوم خليته يراقب جلال، اجا وجايب وياه خبر إلا بشدة. راهب انطيني الزبدة. قاسم دومك مستعجل، بس بالله مهم. المهم الأخبار المفرحة. سالفة المطعم جلال اقتنع بيها بعد ما شاف كم واحد ايده حتى يشتري، واليوم دزيت الجماعة وتكاتبوا وياه وصار المطعم باسمه. وغير هذا الشي اشترى بيت طابقين بحي راقي على مود يبيعه ويستفاد من الربح. راهب خوش حكي، تو بدأ اللعب. قاسم إذا خوش حكي من ورا راح ترجع حقك. بعد ايش عندك ويا البنية؟ اترك البنية بحال سبيلها، وفلوسك إن شاء الله عن قريب ترجع لك. راها بفلوسي أرجعهن، لأن هذا حقي وحق أمي وخواتي، بس راح تكون عقاب لأبوها، وخلي يعتبر هذا الشي تعويض عن السنين والضيم اللي عشناهن بسبعه. قاسم صرت ما أعرفك لأن الحقد والقسوة عاميتك. راهب تركني وراح. بقيت أفكر بسالفة المطعم لأن أنا اللي خليت الفكرة قدام جلال، بده يشتري حتى أخسر الوراء والقدامه. صاحب المطعم اجى بلاغ من الحكومة بأنه لازم يترك المطعم لأن الدولة تريد تهدمه وتبني مكانه محطة تعبئة الوقود. طبعا الحكومة انطت تعويض لصاحب المطعم. رحت للرجال اتفقت وياه
يقترح الفكرة مال البيع على جلال، لأن هما واحد يعرف الثاني وبينهم صداقة. ولصالحي طلع صاحب المطعم نفس نسخة جلال، إنسان جشع ويحب الفلوس. أعرف أنه الأخ أن يغدر بأخوه الخاطر وسخ دنيا، ماكو أسهل منها من يغدر صاحبه، لأن كما تدين تدان. لا صار كم يوم هو ما يحكي وياي، زعلان والله، حتى بواجهي بكيت. ليش أصير من ضعيفة بدونه؟ معقولة هذا الحب وهيج وكذا يذل الشخص؟ بكيت. اتصل بي ما حصله لأن منطيني حظر، ومن كل المواقع أعرفه جاي يعاقبني. اليوم أحد بدلت ورحت للدوام بدون نفس، خلصت الليل بالبيت مشتاقة كل شي بس صوته وعطره وعيونه، وأحس عطشانة على سوالفه. بس والله ما دام هيك يسوي هو جابها لنفسه. آخر شي خذيت وعد على نفسي مستحيل أخليه ينهي يهيني ويتجاوز باسم الحب والغيرة. هو البدا خليه يتحمل نتيجة هذا العقاب. وصلت الكلية ما لي خلق أحكي حتى شي، وحتى ساندرا قالت وجهك تعبان ليش تسمحي له يأثر عليك هالقد؟ لا تصيرين ضعيفة وتبينين إلى انتي هشة بدونه وسهل يدمرك. كلام ساندرا ساعدني حيل حتى أكون أقوى. ما أريد أشوفه ضعفي ويتجاوز أكثر. ابتدت المحاضرة. تصميم الدكتور عمار كان يشرح، ما صدقت تنتهي وأطلع لين اختنقت. انتهت المحاضرة، طلعت الطلاب وأنا شلت كتبي شنطتي بدت أطلع. سمع الصوت قال عمار دقيقة. لارا وقفت قدامنا. نعم أستاذ عمار، ليش وجهك هيك تعبان هالقد؟ أكو شي صاير؟ لارا دنقت بقهر وبداخلي أقول أنت انتبهت، الشخص اللي أحبه ما همه شي. رفعت راسي قلت له أستاذ، قلت له شكرا لاهتمامك بس صدقني. انتهى الدوام ورجعت للبيت، بس أسمع صوت الضحك وواصل الباب الحوش. دخلت شفت أبوي وأمي وخالي يضحكون ويسولفون. جلال، هلا بابا تعال سمع الخبر. لارا ابتسمت بتعب. خبر بابا؟ شنو؟ خير بابا شنو الخبر؟ سعد ولج أبوك اشترى المطعم وبس يشتغل ويمشي أموره، النوب الصيف نخلصه بتركيا ويومية بدولة. لذا ضحكت على تفكير أمي وعلى بابا بها الخير. تفاجأوا بردة فعلي عندي عادي لأن البيام مكفيني. صعدت الغرفة بدي دلت ونمت مالي خلق أنزل أتغدى حتى ما أشتهي. الساعة بستة. قعدت على صوت الموبايل ورفعته شفت رقم راهب كاتب كاتبة عالية نغيب قلبي. تركته ما جاوبت. بعد وقت ذكرني هسه لم لما انتهت عقوبتنا قرر يتنازل ويحكي وياي. انطيت الموبايل صامت ورجعت حطيت راسي على المخدة بس عيني على الموبايل مرتين اتصل بدون ما اجاوب. اخر شي دز رسالة راهب لا تجاوبني سهلة. لا بقلبي قلت شو اسوي اكثر؟ صار لك اسبوع معاقبني بغيبتك. احس روحي مثل اللي نازع عيني كل شوية على الجهاز، ما اعرف شلون مر هذا الاسبوع بدون ما اشوفه. راهب بعد كلامها قررت اعاقبها بالتجاهل، ومن اسلوبها ولهفتها وياي عرفت هي تحبني، لذلك كنت مسيطر. خليتها اسبوع تسوي نار تستوي على نار هادئة. بس بعدها قررت أرفع عنها الحظر. بس الفاجأني ما جاوبت على اتصالي، وهالشي خلاني أحقد عليها أكثر. مو تظن نفسها وألف وحدة غيرها تتمنى مكانها. ودعت أمي إلا أشي براسك بس أجيبك يمي، إلا أطلع الغضا والمضى منك ومن أبوك. ما صدقت شو وقت يجي الصبح وأروح لها. لا ابتدى اليوم كان جديد. قعدت كالعادة غسلت ولبست زي الدوام ونزلت لقيت أبو منذر بعد ما جاي. انفتح باب بيتنا طلع أخوي محمد هم رايح للمدرسة. محمد صباح الخير. لابا صباح الخيرات. محمد شنو بعد ما أجى الخط؟ لابا اي بعده بس هسه على جهي. محمد ها عبالي ما أجي قلت أوصلك بدربي. يلا أنا رايح باي. لابا باي. راح محمد بسيارته للدوام وأنا بقيت واقفة. محمد إنسان ما يحب المظاهر، يتخبل منها، ويمكن هذا الخلى بعيد عن أهلي وسبب فجوة بينهم. لأن محمد تحب المظاهر، لأن أمي تحب المظاهر والتشكيلات وتحتقر الفقير بشكل ما تضرب من الناس المحتاجة تحسهم عبالك بيهم مرض معدي. مرة اجت بين بنية يطلع عمرها بقدي وجدي بالشارع، تفتر على البيوت على طفل معوق وتدفع بيه بعربانة بين حالتها تعبانة. فدقت بابنا فتحت لها. أنا انقهرت على حالتها وهي تفتر والطفل وياها، فدخلت المطبخ قلت لها دخلي أسويش غدا أنتي والطفل وارتاحي بيه. طبع
بسرعة أثق بالناس، ما أفكر يمكن تطلع حرامية لو نصابة، كل أفكر بيه إنه أدخلها حتى تاكل لقمة هي والطفل، لين أي شخص غيري يشوفها بهذا وضع حتى تعبان ملامحها البريئة راح يسوي نفسي وقته. دخلت أمي وشافتها انصدمت بسرعة، اشرت للبنية سعاد عزة هاي من دخلتها للبيت، يا الله يا الله طلعي برا. لا غديت من ماي من الفشلة. البنية توها مدت ايدها تريد تاكل، قبل ما تفوت امي قالت لي رحمة لله والديك، والله كنت ميتين من الجوع وانا واخوي، والناس تصدق علينا وبشي بسيط وانا لجمعة اخذ بيه علاج لهذا المسكين. ما هون اشتريت لي لفة، انا اخاف ما يكفي الفلوس للعلاج. اول ما مدت ايدها دخلت امي، قامت تعد والصف اول البنية دموع جمعت بعينها، قامت بكل هدوء جابت العربانة وأرادت تطلع، وقفت قدامها قلت لها بس انتظري خلي أحط لك الأكل بعلاقة، خطية الطفل جوعان. البنية لا خيتي مشكورة، خلي الأكل لأمك، خاف يجي يوم تمشي وراها تطرد بيها. وراحت البنية تعاركت وياها ورزلتني بيومها حتى أنا ما أكلت، وبقى فترة الموقف ما يفارقني من أدزن دموع. أذكر دموع البنية أبقى أدعي لها حتى الله يدز لها الناس ترحمها وترحم أخوها. فاطمة الزهراء عليه السلام كان ما عندها أكل لعيالها، ومن يجيها الفقير تنطي عشاهم وهي بنت رسول الله، وإحنا البشر العاديين ما عندنا رحمة بيناتنا. إجا الخط ورحت للدوام وابتدى اليوم بين المحاضرات ولمة القلوب. آخر محاضرة الدكتور اعتذر صار عنده ظرف وطلع وإحنا هم طلعنا حتى نرجع للبيت. وقفت بباب الكلية انتظر ساندرا، دخلت الحمامات كنت مدنقة وانتظر أبو منذر بين ما يوصل تكون ساندرا جت. ما حس غير سيارة وقفت يمي، رفعت راسي شفت راهب نزل الجامع وقال راهب الصعيدي. لابا درت وجهي عنه ما أريد أصعد وياه. راهب تصعدين لو شلون؟ لابا ما أصعد وأرجوك روح منا عيب قدام الطلاب. راهب خوش. لابا شفته نزل ودب بجسمي الرعب، هذا شبيه؟ قلت له شي تريد؟ راهب هسه فهمت شنو أريد. لابا لزمني من إيدي فتح الباب وراد يصعدني. راهب عوفني بالقرآن راح أعيط وألم الناس عليك. راهب بيج حظ سويها وشوف اللي يجرالك. لابا دفعني بالسيارة وسد الباب، التفتت للجهة مالته، فتحت الباب وردت أنزل، بس هو أسرع مني صعد ولزمني من إيدي، حرك السيارة وشخط